هذه مصيبة الإنسان يكون على ضلال ومخالفا مخالفة واضحة صريحة لما عليه السلف الصالح، وهو معجب بنفسه ويحتقر غيره. الصحابة والتابعين رضي الله عنهم كانوا أشد الناس وأغلظ الناس على أهل البدع وأهل الشرك، لا يقبلونه ورزقهم مواجهة، لا يريدون منهج جديد انك مع كل احد تمشي كلمه مشى وتسقي كل مسلم. هذا دين؟ هذا يملا القلوب من خشيه الله جل وعلا. هذا يعظم سنه النبي صلى الله عليه وسلم في الصدور. هذا يحفظ على الناس الاعراض والقلوب من الحرام الذي يفسد القلوب والذي يجر الى الفواحش والفتن. هذه مشكله، يجب الحذر من هؤلاء النوعيه هذه، يجب الحذر منهم، والا يلبسوا الناس لباس العلم ولباس الدعوه ولباس الدين. انظر مضمون ما يدعونك اليه. هذا مذهب ابن مسعود وابن عمر وفلان وفلان من الصحابه وغيرهم، بل ابي بكر وعمر رضي الله عنهم ائمه الامه بعد النبي صلى الله عليه وسلم. هل هذا الذي يدعونك اليه لو عرفت لو فعلت تكون موافق لما عليه ابو بكر وعمر رضي الله عنهم ام مخالفا؟ انظر